قصيدة بلقيس. شكرا لكم، شكرا لكم. فحبيبتي قتلت وصار بوسعكم أن تشربوا كأسا على قبر الشهيدة. وقصيدتي اغتيلت، وهل من أمة في الأرض إلا نحن نغتال القصيدة. بلقيس كانت أجمل الملكات في تاريخ بابل. بلقيس كانت أطول النخلات في أرض العراق. كانت إذا تمشي ترافقها طواويس وتتبعها أيائل. بلقيس يا وجعي ويا وجع القصيدة حين تلمسها الأنامل. هل يا ترى من بعد شعرك سوف ترتفع السنابل؟ يا نينوى الخضراء، يا غجرية الشقراء، يا أمواج دجلة تلبس في الربيع بساقها أحلى الخلاخر. قتلوك يا بلقيس، قتلوك يا بلقيس. أية أمة عربية تلك التي تغتال أصواف البلابل؟ أين السموأل والمهلهل والغفاريف الأوائل؟ فقبائل أكلت قبائل، وثعالب قتلت ثعالب، وعناكب سحقت عناكب. قسما بعينيك اللتين إليهما تأوي ملايين الكواكب، سأقول يا قمري عن العرب العجائب، فهل البطولة كذبة عربية أم مثلنا التاريخ كاذب؟ بلقيس لا تتغيبي عني، فإن الشمس بعدك لا تضيء على السواحل. سأقول في التحقيق إن اللص أصبح يرتدي ثوب المقاتل، وأقول في التحقيق إن القائد الموهوب أصبح كالمقاول، وأقول إن حكاية الإشعاع أسخف نكتة قيلت. فنحن قبيلة بين القبائل، هذا هو التاريخ يا بلقيس. كيف يفرق الإنسان ما بين الحدائق والمزاد؟ بلقيس أيتها الشهيدة والقصيدة والمطهرة النقية، سبأ تفتش عن ملوكتها، فردي للجماهير التحية. يا أعظم، يا أعظم الملكات، يا امرأة تجسد كل أمجاد العصور السومرية. بلقيس يا عصفورة الأحلى، ويا أيقونة الأغلى، ويا دمعا تناثر فوق خد المجدرية. أترى ظلمتك إذ نقلتك ذات يوم من ضفاف الأعظمية؟ بيروت تقتل كل يوم واحدا منا، وتبحث كل يوم عن ضحية. والموت في فنجان قهوتنا، وفي مفتاح شقتنا، وفي أزهار شرفتنا، وفي ورق الجرائد والحروف الأبجدية. ها نحن يا بلقيس ندخل مرة أخرى لعصر الجاهلية. ها نحن ندخل في التوحش والتخلف والبشاعة والوضاعة، ندخل مرة أخرى عصور البربرية، حيث الكتابة رحلة بين الشظية والشظية، حيث اغتيال فراشة في حقلها صار القضية. هل تعرفون حبيبتي بلقيس؟ هل تعرفون حبيبتي بلقيس؟ فهي أهم ما كتبوه في كتب الغرام. كانت مزيجا رائعا بين القطيفة والرخام.
كان البنفسج بين عينيها ينام ولا ينام. بلقيس بلقيس يا عفرا بذاكرتي ويا قبرا يسافر في الغمام. قتلوك في بيروت مثل أي غزالة من بعد ما قتلوا الكلام. بلقيس ليست هذه مرثية لكن على العرب السلام. بلقيس مشتاقون مشتاقون مشتاقون. والبيت الصغير يسائل عن أميرته المعطرة الديون. نصغي إلى الأخبار والأخبار غامضة ولا تروي فضول. بلقيس مذبوحون حتى العظم والأولاد لا يدرون ما يجري ولا أدري أنا ماذا أقول. هل تقرعين الباب بعد دقائق؟ هل تخلعين المعطف الشتوية؟ هل تأتين باسمة وناظرة ومشرقة كأزهار الحقول؟ بلقيس إن زروعك الخضار ما زالت على الحيطان باكية ووجهك لم يزل متنقلا بين المرايا والستار. حتى سيجارتك التي أشعلتها لم تنطفئ ودخانها ما زال يرفض أن يسافر. بلقيس مطعونون مطعونون في الأعماق والأحداق يسكنها الذهول. بلقيس كيف أخذت أيامي وأحلامي وألغيت الحدائق والفصول؟ يا زوجتي وحبيبتي وقصيدتي وضياء عيني قد كنت عصفوري الجميلة فكيف هربت يا بلقيس مني؟ بلقيس بلقيس هذا موعد الشاي العراقي المعطر والمعتق كالسلاسة. فمن الذي سيوزع الأقداح أيتها الزرافة؟ ومن الذي سيقبل الأولاد عند رجوعهم؟ ومن الذي نقل الفرات لبيتنا وورود دجلة والرصافة؟ بلقيس إن الحزن يثقبني وبيروت التي قتلتك لا تدري جريمتها وبيروت التي عشقتك تجهل أنها قتلت عشيقتها وأفسأت القبر. بلقيس يا بلقيس يا بلقيس كل غمامة تبكي عليك فمن ترى يبكي علي؟ بلقيس كيف رحلت صامتة ولم تضع يديك على يدي؟ بلقيس كيف تركتنا في الريح نرجف مثل أوراق الشجر وتركتنا نحن الثلاثة ضائعين كريشة تحت المطر؟ أتراك ما فكرتني وأنا الذي يحتاج حبك مثل زينب أو عمر؟ بلقيس يا كنزا خرافيا ويا رمحا عراقيا وغابة خيزران، يا من تحديت الغيوم ترفعا من أين جئت بكل هذا الأنفوان؟ بلقيس أيتها الصديقة والرفيقة والرفيقة مثل زهرة أطهوان. ضاقت بنا بيروت ضاق البحر ضاق بنا المكان. بلقيس ما أنت التي تتكررين فما لبلقيس اثنتان.